Hi guys, welcome, have a good day ان شاء الله. انا عارفة انه انا طولت اني ما طلعت صوتي في فيديوهاتي كتير، بقالي كتير، انا حرفيا مسحت كل الفيديوهات اللي فيها صوتي، هو كان فيديو واحد. المهم شكرا على 30 subscriber guys، ما تصدقوا الفرحة اللي انا دخلتها. انا طبعا هذا فيديو حيكون فيديو قصير عشان ما بدي اطول عليكم فيه، فاليوم الفيديو حيكون لون واحد يوم كامل. so يلا هستنى الصبح يجي بعدين برجع لكم guys. طبعا اخدت بيت حلونه باللون الاحمر المفضل. يلا okay لونته من هون، حتى بسرعة بيبي okay يلا بقى نروح غير الملابس على بال ما ايش. هلا في احمر كمان كثير، بغير برجع لكم. طبعا بعد ما لبست شوي لقيت شوية اشياء. الحين شوف الساعة كم، 7 الصبح. بس اخليها احمر. ايوه هاي okay. ما ادري شو شكله. انا لابس تيشيرت. okay فايش حنروح؟ بسيارة حمراء، ما في سيارة حمراء. غلطان مش مشترية النجمة عشان اقدر اجيب سيارات حمراء والونها، ولا اي سيارة الونها. Let's go للصالون. وهذا هو هناك، هذاك هو هناك. okay وصلنا. بدي اسويكم، بدي اوريكم بدي اوريكم هيك هيك. بدي ابهر البنت هاي. خلاص راحت، ما بدها تشوف خدعتي. توصل hair wash؟ No. Guys. ايوه. اعملها برجع لكم. okay دوست عليها. بصوا wow. Okay wow. Okay لازم نحاول نطلع. Okay الصعوبة بدأت، الصعوبة بدأت. اي okay guys، صباح صباحو. Okay okay يلا نروح نشتري اشياء باللون الاحمر. لكم تفاح بيتزا، بيتزا فيها أحمر، بيتزا وكمان كولا. okay خلصنا. طبعا هذا حيكون أول فيديو ليا. يلا ندخل على البيت الحين. أتمنى إنه بس ينزل يعني. طبعا نقفل الباب عشان ما أي حد يفوت، ملناش دعوة في اللي برا ده. okay طبعا اللي كان برا كان اخويا، ف please help. بروح ماله برجع. انا شفت ماله طلع ان كان في واحدة بس بتركض ورا فطردتها. okay يلا بقى اي صح دخلنا الام. المهم مطبخ سيو. okay كل شيء. نروح عند ال fruits، ناخذ كوكاكولا طبعا للفطور، كوكاكولا تفاح. يم. كمان كولا. ونستنى الين الغداء من الساعة 10 PM. طبعا شفتوا اخوي الصغير كيف من جن دحين، ما بعرف كيف دخل. بستنى الين تصير الساعة 10 PM برجع. طبعا guys طلعني بسبب البطارية حقتي نزلت، ف طلعت ورجعت ولقيت الساعة PM، كانت 2 PM، هي صارت 4 PM، ما بعرف كيف. 1 PM كان 1 PM. لعبة تانية. okay guys، ليش انتي مغصوبة تعملي ده؟ أول الغدا شيبس وكوكا كولا. استنى الين الليل بعدين بنتعشي وبنروح، وهيك بيكون آخر يوم كده. ويلا استنى. okay guys، الحين الدنيا ليلت، لأن أزيد دايما بدونها كذا. الدنيا صارت ليل. sorry guys على اللي صار، خلاص okay اخر حاجة. wow، تقولي سبحان الله انه جنبك بيت احمر وتشال هو، ها جنبك بيت احمر. وكده about الشعر تمام، هيك بيكون خلصنا 24 ساعة. يلا ciao، bye bye guys, see you next time.